أشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. أشهد أن محمد رسول الله. صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن عليا ولي الله. أشهد أن عليا أمير المؤمنين وأبناءه المعصومين حجج الله عليهم أجمعين. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة مع الصلوات. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل